متى يبدأ رمضان؟ شرح عن بداية الشهر القمري. كل سنة الناس بتختلف عن بداية شهر رمضان وتحديد يوم العيد، وساعات الاختلاف ده بيوصل ليوم أو حتى يومين. ومبيكونش الاختلاف بس من بلد للتاني، ده ساعات المسلمين بيختلفوا جوه نفس البلد رمضان هيبدأ إمتى. عشان كده هقدم لكم شرح بسيط عن تحديد بداية الشهر الهجري أو القمري. يمكن لما نفهم المسألة ديت ما نختلفش مرة تانية عن تحديد بداية الشهر، والله أعلم. طيب، نيجي للتعريف العلمي والفلكي للشهر القمري. كلنا عارفين إن تعريف السنة الميلادية هو دوران الأرض حول الشمس دورة كاملة. أول ما بتدور الأرض دورة كاملة حوالين الشمس بتكون مرت سنة. بالنسبة للشهر القمري، هو بيكون دوران القمر حوالين الأرض دورة كاملة، والدورة ديت بتاخد مدة 29 يوم ونص تقريبا. عشان كده بيكون الشهر القمري مدته 29 يوم أو 30 يوم. لكن إمتى بيكون بداية الشهر بالتحديد؟ يعني إمتى بيكون يوم واحد في الشهر؟ في خلال ما القمر بيدور حوالين الأرض، بين الأرض والشمس، بنعتبر إن في خط مستقيم بيجمع التلاتة مع بعض على خط واحد. وأول ما القمر بيعدي الخط دوت، بمجرد عبوره بيكون دوت بداية الشهر. ولو صادف إن القمر والأرض والشمس كانوا على خط مستقيم مطلق، يعني الخط بيرفكت، بيحصل كسوف الشمس. لكن في العادي بيكون في يعني اختلاف بسيط أو حياد عن الخط المستقيم دوت. ودوت التعريف العلمي لبداية الشهر القمري، ودوت الأقرب أو النقطة ديت بالتحديد اللي هي بيجمع التلاتة مع بعض على خط واحد. هو ده بالتحديد التعريف الأقرب للدين الإسلامي. وزي ما انتم شايفين، فمرور القمر من على الخط المستقيم دوت بين الأرض والشمس ديت ظاهرة كونية عالمية. يعني بداية الشهر ديت بتنطبق على كافة السكان على الكرة الأرضية، وما بتختصش منطقة معينة على سطح الأرض دونا عن الباقي. وهي مش ظاهرة محلية متعلقة بتضاريس جغرافية أو أي حدود سياسية. مجرد زي ما قلنا، بمجرد ما بيعبر القمر الخط دوت، بيبدأ الشهر القمري لسائر الكرة الأرضية. وفي حالة لما القمر بيكون بين الأرض والشمس اللي هو في بداية ونهاية الشهر، بيكون يكاد من المستحيل رؤية القمر من الأرض. ومجرد ما القمر بيعبر الخط المستقيم دوت، تبدأ احتمالية رؤية القمر أو بالتحديد الهلال من على الأرض. وممكن القمر يظهر في نقطة غير مسكونة، مثلا في وسط المحيط من على الأرض. وموقع القمر من الأرض والشمس، أو بالتحديد يعني على حسب مكانه حوالين الأرض، بيديله أوجه مختلفة أو أشكال مختلفة، اللي هي أشكال الهلال أو القمر أو البدر اللي احنا عارفينها. مثلا في بداية الشهر بيكون واخد شكل العرجون القديم، اللي هو الشكل اللي على شكل قوس، وبيفضل يزيد حجمه لغاية لما يبقى بدر في منتصف الشهر. في منتصف الشهر بيكون القمر والأرض والشمس على خط مستقيم تقريبا، وإذا كان الخط المستقيم ده مطلق بيحصل خسوف القمر. وبعدين بمرور القمر حوالين الأرض بيبدأ شكل الهلال من على الأرض أو شكل القمر يبدأ يصغر تاني، لحد ما يعود للشكل المعاكس اللي هو بدأ منه في نهاية الشهر، وفي الآخر عند الخط المستقيم يختفي تماما. ده كان شرح مبسط ومختصر عن الشهر القمري وبدايته. وأتمنى أن ما يحصلش اختلافات بعد كده لما تكون المسائل العلمية والفلكية وضحت عن حركة دوران القمر حوالين الأرض. وشكرا لحسن استماعكم. تقديم إسلام عادل.